مساء الخير. أنا عبد الجبار. كتبني غسان كنفاني بالستين، قتلتني وقتلته قوات الاحتلال بعد هيك بسنين. أنا جاي اليوم ما أطول عليه وتأحكي قصتي بالمختصر المفيد، لعل وعسى أن نستفيد. من يومي بعشق الفلسفة، بتفلسف كتير بعيد عنك وعنك وعنه وعنها طبعا. من وأنا وصغير كان يطرق بهالراس أسئلة كثيرة وعديدة أشكال ألوان، ومن هالأسئلة اللي شغلتني لأسابيع طويلة: ليش ما بنلبسش الصرماية على راسنا بدل الطاقية؟ والله بالفعل ضليت حاطط هالصرماية على راسي وداير بهالدار، تأجاني أبوي بكل ود وقال لي: تعال يابا تشوف. اجيت. قيم هالصرماية على راسك يابا. ليش يابا؟ تما جلدها يهكل من جلدك يابا. قمت أنا لخري بكل لباقة وود وقلت له: حاضر يابا. بعد مرور عام ولا اتنين بتذكرش، المهم بديت أتساءل: ليش إحنا البشر ما مندبش على أربعة مثل ما بقية الدواب بتدب على وجهها البسيطة المسمى بالأرض؟ مش ممكن كنا مرتاحين أكثر؟ مستوى الفلسفة ضل يزيد عندي ويكبر، مثل التين اللي كانت بدار سيدي ضلت تكبر وتطعمنا تين، تكبر وتطعمنا تين، تكبر وتطعمنا تين، تهددها دبابات الاحتلال. قولكو بيقدروا يهدوا فلسفتي؟ تميت هيك تأجى اليوم اللي انفجرت براسي الفكرة اللي شقلبت حياتي رأسا على عقب. إذا كنا اجينا على هاي الدنيا بدون إرادتنا، فإحنا من حقنا إنه نختار نهايتنا. ضليت أقلب هالفكرة براسي مثل رغيف الخبز، وأدورها وأكعبلها وألفلفها وألملمها تا صارت الموت هو خلاصة الحياة. وهذا يا سادتي يا كرام هو قراري الموجز الأول. بعد هالقرار بديت أحس باستقرار وراحة بال وضمير ما ظنش في مننا الأيام، وبديت أفكر كيف لازم أنهي حياتي بشرف. فقررت يا سيداتي ويا سادتي أن ألتحق بصفوف الثورة. فرحت بطولي وبعرضي، كنت أعرض من هيك، وبكامل عقلي وإرادتي اللي مش مسلوبة رحت للتطوع. فإذا بتسمعوا حدا بيقول إنه عبد الجبار جر على الثورة، قولوا له ضب حالك وانطم. عبد الجبار راح بكامل إرادته الطوعية للتطوع في صفوف الثورة. وصلت دشعت على مكتب التطوع، وقفت قدام مكتب الضابط المسؤول مثل الخشبة وقلت له: بدي برودة. الضابط مصخمط، كان اياماتها ما عندوش بزة عسكرية، كان عم بدور على وحدة. اطلع فيي وخلي: فيش عنا بواريد. فكرت حالي داخل على مكتب الأونر وبطلب كيس طحين ولا علبة سردين. قلت له: وك يا عمي بدي برودة، بدي أقاتل مع الثوار. تفهمش عربي كنك؟ بنقول لك فيش عنا بواريد. طيب والبلد مين يدافع عنها؟ الثوار بيلاقوا بواريدهم، روح دبر لك برودة وارجع. طب ما هو أنا ممكن أموت قبل ما أدبر برودة. هو الأخ جاي يصيف عنا؟ لا، السلام عليكم. والله الضابط أشعل في جسمي نيران الفلسفة من جديد، وخلاني أفكر
بأنه الإنسان بكل بساطة ممكن يموت وهو ما عندوش برودة. فعودت مسكت قراري الموجز رقم 1، دورته وكعبلته، لفلفته ولملمته، تصار. مش مهم الإنسان يكون عنده برودة تيحقق الموت كفكرة نبيلة، بس الأهم إنه يلاقي فكرة نبيلة قبل ما يموت. وهذا يا سادتي يا كرام كان قراري الموجز رقم 2. ما تغلبتش كثير تلقيت برودة. حد دارنا كان داير الطخ بين جنود احتلال وثوار. ذبل رصاص، طلعت لمطرح المعركة لقيت جندي احتلال ملقح وبإيده برودة. قربت عليه، شو بده الميت ببرودة؟ رفعته طلت البرودة وحطيته وقعدت على تلة صغيرة وقلت: أصبح عندي الآن بندقية. 60 عاما وأنا أبحث عن أرض وعن هوية. 60 عاما وأنا أبحث عن أرض وعن هوية. أبحث عن بيتي الذي هناك، عن وطني المحاط بالأسلاك. أبحث عن طفولتي وعن رفاق حارتي. أبحث عن طفولتي وعن رفاق حارتي، عن صوري، عن كتب، عن صوري، عن كتب. التحقت بالثورة وصار عندي برودة ورفاق، وما وقفتش فلسفة طبعا، بل على العكس. كانوا الشباب بالمتراس يرتاحوا لفلسفتي ويلاقوا فيها إشي مليح لتفسير الأحداث والوقائع اللي كانت تحدث معنا. كنت أكبر واحد فيهن بعد الحج خليل الله يرحمه، وهذا كان يعطيني مساحة حميمية تأقاعدهن بعد كل شهيد ومعركة، وأخرفهن عن الموت والفلسفة وقراراتي الموجزة. بعد كل شهيد كانت أفكاري تتطور وقراراتي الموجزة تتبلور. استشهد الحج خليل الله يرحمه، وبإيده اليمين بارودته وبشماله حامل باكورة. كان فلاح، لا بقرأ ولا بكتب، رسماله الوطن والأرض وتتنات الحكورة. كان يسب ويلعن لما استشهد، وكان لازم ألاقي كلمات لتأبين الشهيد. وبالفعل اجتمعنا مع الرفاق وقلت: أيها الرفاق، أيها الرفاق، أيها الرفاق، الفكرة النبيلة مش بحاجة لفهم، الفكرة النبيلة بحاجة لإحساس. وهذا يا سادتي يا كرام كان قراري الموجز رقم 3. حيا وأهواني ميتا وأهواني، حيا وأهواني ميتا جعت ولا تسعقر، وأمسح وجهي بشعرك الملتمع، أمسح وجهي بشعرك الملتمع، يحمر وجهي المغبر
فترة استشهد وليد مسعود، طلع من المتراس وهجم بالسنجة على جندي وهو راجع انطخ. وعلى نفس المنوال كان لازم ألاقي الكلمات المناسبة لتأبين الشهيد. واجتمعنا مع الرفاق وقلت: أيها الرفاق، أيها الرفاق، أيها الرفاق، الشجاعة هي مقياس الإخلاص، وهذا يا سيداتي ويا سادتي هو قراري الموجز رقم 4. بعد فترة طلب مني الضابط، نفس الضابط اللي قلعني مرة، بس هالمرة كان لابس بزة عسكرية. قال لي أوصل على المينا أجس نبض العدو، لأنه وجهي زي ما أنتم شايفين حزين وهادي وبثيرش الشوشرة والخوف. والله بالفعل طلعت على المينا معيش قطعة سلاح، اتمشيت وتفتلت مثل الطاووس، بس الريح بتبعص السفن مرات. وأنا بطريق الرجعة تعرف علي جندي قواد كنا اشتبكنا معه بمعركة، وأسروني وودوني لضابط الاحتلال اللي وقف قبالي وكان متقطع من الخوف. سلخني كف وقال لي: أنت ثائر؟ قلت له: طبعا. قال لي: ابن حرام ملعون. قلت له: فشرت. هون وبدون الرفاق وعشان أرتاح قلت إنه ضرب السجين هو تعبير مغرور عن الخوف، وهذا قراري الخامس يا سادتي يا كرام. عبد الجبار وقع بالأسر، عذبوه جنود الاحتلال وقالوا له: دلنا على موقع الثورة ونعطيك ثروة. بس عبد الجبار بخنش ورمى قرار موجز بوجه الاحتلال وقال للضابط اللي عم بيعذبه: الخيانة بحد ذاتها موت حقيرة. وبليلة واحنا عم نستعد للمعركة ما شفنا إلا عبد الجبار واقف على باب المتراس وراه صفين من الجنود، وبصوت أعلى من رصاصات الموت قال: جبت لكم 50 جندي وخلي الوطن يزغرب. ما عدنا عرفنا من وين جاي الطخ. قامت الأيام، أصواتنا التحمت بالريح، واجسامنا خزقها رصاص. اللي عاش منا عاش لأنه ما استشهدش، واللي استشهد تركنا أمان برقبة الأرض. ضرب ونار ودم وجثث، ريحة موت وريحة وطن. ضرب ونار ودم وجثث، ريحة موت وريحة وطن. دم ونار وضرب وجثث، ريحة موت وريحة وطن. بدنا نسمع عبد الجبار بيحكي: مش مهم الواحد فينا يموت، بس المهم نستمر. عبد الجبار يا سيدي. أنا لا أتفق معك أبدا يا سيدي، حيث أن عبد الجبار فيلسوف لا راع ولا إجا. قرأ له كم من كتاب تودع له بداية. ولكن أوعدكم يا سيدي أن لن تتكرر هذه القصة مرة ثانية.